Monsieur Rahmani, il y a une remarque de Madame Nejla Aboul Hosn. Elle vous dit: pensez à faire analyser l'eau potable que boit le peuple. Il est anormal que la majorité des décès, on en a déjà parlé de ça, soit due au cancer et un enfant sur trois est trisomique. Il y a Pas que l'eau, madame. Madame Nejla, l'eau, les aliments, les pesticides, les engrais que les agriculteurs utilisent, les produits qu'on importe, le cosmétique. يا جماعة le cosmétique، مواد التجميل نتاع النساء اللي جاية من الصين، جاية من الصين، جاية من دبي في La الحقيقة، plateforme. لأن المكاتب اللي تصدر في الخماجات هذه الجزائر هي في دبي وفي الإمارات. هاد les cosmétiques فيهم des métaux lourds. ال métaux lourds كي المرأة تزين الزوج نتاعها وتحطو في عينيها راه يدخل في الدم، وفي الدم يقيس ويقيس غدوه الولاد نتاعهم. يا اي كاري مدام، اي كارثه، اي كارثه. علاش حنا رانا نهبلوا من الامور هذه؟ اي كارثه، كارثه. راهم يقتلوا في الشعب الجزائري قتل مباح صريح. كارثه مدام، راني معاك مدام نجلاء، راني معاك. y a pas que l'eau، مش غير الماء، مش غير الماء مدام، مش غير الماء. C'est un crime, c'est un génocide. Alors, une question de Nourine Nour Nourine. Il faut faire émerger un homme autour duquel le peuple adhère, un leader. C'est l'unique solution. Un programme. حنا contre l'homme providentiel. Programme. Nous, on est pour les programmes. Maintenant, on m'a envoyé une question. هذه الشعب الجزائري اللي importante. امتحان تاع السنة الرابعة متوسط. ما باش السنة الرابعة ديال شنو هي المتوسط هذه؟ Bon، السنة الرابعة متوسط. طرحوا لهم سؤال شكرا في الجغرافيا والاجتماعيات على القايد صالح والخطاب نتاعو. ايها الاباء، اولادكم راهم عرضه للتخدير الفكري، ما زلتوا قابلين، ما زلتوا قابلين القايد صالح يتحط في امتحان نتاع سنه رابعه متوسط يحكيو عليه جاهل، جاهل، خامج، زنديق، مسخ، شاد جنسيا، كلب، سراق، حركي. ما زلتوا امتحان يذكروا فيه اسم تفون. Mais c'est incroyable. راهم يضربوا في عقول اولادكم ايها الشعب. ايوا واش عندك خير من ولادك؟ واش عندك اغلى من ولادك؟ واش عندك اعز من ولادك؟ Mais بعثوها لي قريتها دهشت. ان شاء الله تكون كاذب، صح انا احتمال كبير انها صح. هذا سؤال. Monsieur Rahmani, ils les prennent en sortie d'école, يديوهم pour la visite العالية باش يشوفوا Visiter quoi? Visiter la tombe de الحمار، الحمار اللي ذكروا ربي في القرآن في سورة لقمان، إن لأنكر الأصوات لصوت الحمير، خير من قايد صالح. الحمار خير من قايد صالح. واللي قريو على القايد صالح، خطاب القايد صالح، ويقول لك رحماني عنيف. لو دين الرب كون جا عندي ال nucléaire نضرب به المراديه ونضرب به l'état-major، ماشي بالكراش، انا بال nucléaire كون جا في يدي. كيف انا بني غدوه يقرا تقول القايد صالح، قايد صالح référence. وينكم الاسلاميين صحاب سلميه سلميه؟ وينكم المشعوذين رحماني عنيف؟ وينكم الناس ملاح وابنائكم يغتصبوا فكريا؟ هذا اغتصاب فكري. ابنا عنيف ونقعد عنيف، وعنيف صح، عنيف هك وعنيف سياسيا، ونقعد عنيف وما نتبدلش. Au moins كي يموت الموت راجل، عيشوا نتوما طحانين. فكرت la question هادي. Il y a une question, alors je sais pas qui est, on vous dit, que pensez-vous de la conférence de Sofiane Sakhri? Je n'ai pas suivi. Je ne suis pas. Je l'ai prise au. إجابة صريحة واضحة، جبهة الحراك سقطت الأقنعة فقط، هي مراوغة نتاع دولة تفونية اللي تحوس تستحوذ على الساحة السياسية الجزائرية فقط. ما يهمني لا شخصية سفيان صخري لا شخصية أخرى. أنا قلت لكم رحماني كي يهضر nom du FFV ما عنده حتى شخصية وطنية في راسو، ما يستعرف حتى واحد، يستعرف بالفكر بالبرنامج وبالفكرة الحقيقية العلمية الموزونة. قالوا جبهة الحراك الوطني بصح ما نمثلوش الحراك، mais déjà contradiction، ça veut dire هادي دولة المهابل. مع كل احتراماتي لازمني نكون مخضر باه نقدر نفهم واش حابين يقولوا هاد الناس، لكن ماشي غير هذا الصخري وصحابه، بزاف زي صخري. ها عندكم اي تعليم ministre وعندكم شيطور وعندكم بزاف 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 اللي كانوا يستناو غير يزفروا لهم يروحوا يجريو كي les caniches بزاف. و même معنا في الخارج كاين بزاف كون يزفروا لهم والله العظيم ماشي يروحوا يجريو، يروحوا à la nage à la nage. Vous savez très bien que les gens ont été infiltrés, ils ont été payés pour en euros. Monsieur Rahmani, les questions se répètent. Sachez qu'il y a beaucoup de gens qui apprécient votre franchise, malgré l'anf, mais ils préfèrent ça et avoir la vérité en face. Donc, il va pas changer. Avant de finir, c'est un message qui s'adresse à la communauté algérienne et à l'ensemble des collectifs, associations qui sont dans ce qu'on appelle la manifestation politique pour libérer l'Algérie. ما فهمتش علاش صرا تعدي على le comité de soutien de monsieur Ali Ghediri. Les gens qui veulent marcher dans les marches et soutenir Ali Ghediri, علاش vous les empêchez؟ علاش vous les agressez؟ De quel droit? Tout le monde a le droit d'avoir, c'est ce qu'on appelle la libre pensée, de s'exprimer pacifiquement, de pouvoir avoir un avis. أنا نحب علي غديري، تسألوني شغلي، أنا علي غديري مسجون رايح نمشي في une marche في باريس ونساند علي غديري، تعداو عليا. Je vois pas على واش تعداو على une dame لأنها في ال comité de soutien تاع علي غديري، نحاولها la plaque تاعو على واش؟ هادو ناس زين نفس النظام اللي حنا نحاربوا فيه، اللي يحرموا الجزائري من حرية التعبير ومن حرية التفكير.